هاد l'outil اللي مورايا ما بينات احسن لي زوتي شفت انا في حياتي. سي ان agenda de coaching, organisateur stratégique de vie. هذا انا خدمت به. En 6 mois, j'ai créé une entreprise où je suis en train de créer la deuxième. Faites les 6 mois, درت 2 passages radio ou 2 conférences. خرجت un e-book, درت un blog اللي تيدخلوا له des centaines ديال البسيكولوجيست سميتو starofcoaching.blogspot.com. درت من غير e-book درت un t-shirt arrêtez de parler commencez à faire stock épuisé دابا درت un nouveau modèle هو يخرج هاد الايام هادي بهاد لاجوندا هادي. نجحت في لي زيتود يونيفرسيتير ديالي حيت مازال تنزيد نقرا دي سيرتيفيكاسيون اون لين نجحت فيهم. انا درت دي فورماسيون الناس في كوتشينغ فونت ايكيب دو فونت بسيكولوجي دو لا فونت ناس جو عندي من طنجه كازا اكسيتيرا باش ندير لهم لا فورماسيون ديال لا فونت. درت بها شي 40 فيديو كيلكو ميليي في لي ريزو سوسيو تابعين هذاك الشيء اللي كندير بهاد لاجوندا هادي. هاد لاجوندا هادي سي با نيمبورط كي لاجوندا هادي لا بريزونطاسيون ديالها في الاول تتوريك كيفاش تخدم حيت تقدر تبداها في اي نهار بغيتي ماشي بحال لي زاجوندا هادي انت اللي تدير لا دات ديالك تختار تتسولك قبل على لي زوبجيكتيف ديالك تتسولك على الحوايج اللي كيلهيوك على الخدمه فيها دي زوتي بزاف ديال لي زوتي تتسولك من بعد عاد تدوز النهار فيه سكي امبورطون بور توا با امبورطون لي رونديفو بلا دات ديالهم. هاد لاجوندا تنفع بلوتو لي زونتربرونور ولا بوليتيسيان ولا الناس اللي عندهم دي بروجي ولا الناس اللي باغيين يبوستيو لا في ديالهم. هاد لاجوندا هادي فيها les courses, l'évaluation, l'évaluation de la semaine, les tâches, les objectifs, les semaines كتسولك كيفاش داز السيمانه ديالك شنو اللي واش بروغريسيتي في البروجي ديالك شنو اللي هاك على البروجي ديالك شنو هما لي بلان داكسيون شنو هما لي استراتيجي ديالك. كاين واحد الطابلو هنا تيدير لك ليفالياسيون دو لا سيمين وفي الاخر ديال الشهر عاوتاني كاين ان اوتر اوتي اللي كيسولك على لا كارير ديالك على لامور ريلاسيون فامي ليدرشيب فينانس كارير. C'est un outil وهنايا سي دي لوا دو طون في الاخر كاينين دي موتيفاسيون. الوغ هاد لاجوندا فيها شي حوايج اخرين المهم فيها بليزيور اوتي. هاد لي زوتي هادو انا خدمت فيهم كما قلت لكم اون 6 موا اللي كيعرفني يكتبني اون كومونتير. هاد لاجوندا هادي اون 6 موا درت فيها اون انتربريز و شوي اون تران دو كريي اون اونتر. درت بها ان تي شيرت arrêtez de parler commencez à faire راه كاين في لا بوتيك في فيسبوك هو ايبويزي وكاين موديل اللي يخرج في هاد الايام. درت بها اي بوك غراتوي درت بها ان ليفر ديال الكوتشينغ درت بها 2 باساج راديو سي لا راديو هما اللي عيطوا لي على ديرنيير مينوت ماشي انا اللي مشيت عندهم. 2 كونفيرونس على الليدرشيب. انا جي فورمي دي كوميرسيو على الكوتشينغ فونت ايكيب دو فونت psychologie de la vente ناس جاو عندي من طنجة كازا باش ندير لهم هاد لا فورماسيون غراس عيب هاد لاجوندا هادي. بيان سور حنا بنادم on reçoit des coups durs في الحياة ديالنا soit on perd un proche soit on perd un travail soit المهم تكون ولا تجبد التليفون تيطيح لك تتهرس واو ايموسيون تتحرك. كاين اللي تيشوتي في هادشي هذا كاين اللي تيجي ان كو دور تيبقى طايح واحد النهار كاين اللي تيبقى طايح شهر كاين اللي عامين. الوغ هاد لاجوندا هادي غتساعدكم بور ستوبي هذيك الطيحه هذيك ليموراجي غتحبسها لكم. هاد لاجوندا هادي سا فا بوستي فوتر في peut-être le prix ديالها شويه طالع على لي زاجوندا اخرين مي ça va booster votre vie. فيها دي زوتي انا خدمت بها اون 6 موا درت بها هادشي هذا ودرت حوايج اخرين sans rentrer dans les détails. Alors انا ce que je vous invite c'est investir في الكور ديالكم investir في العقل ديالكم investir par exemple là j'investis je vis
l'intelligence émotionnelle, on se doit de la réussite, علم النفس العسكري etc. طارق فيلوزوفي ماكس فيبر psychanalyse Max Weber. J'ai investi في الدماغ ديالي, j'ai investi, je fais du sport, j'ai investi. وهاد لاجوندا هادي عاد نفعكم. Vous êtes entrepreneur, هادي عاد نفعك مليون في المية. Vous êtes politicien, هادي عاد نفعك. عندك دي بروجي, هادي عاد نفعك. ساتيسفي او رومبورسي, استعملها. إلا ما عجباتكش, إلا ما غيراتش لك حياتك, ردها ليا نعطيك فلوسك.